عليكم. أنا والد الضحية حوراء صلاح العيبي، أناشد رئيس الوزراء، أناشد وزير الداخلية، أناشد وزير العدل، أناشد كل شريف بالدولة أن يحقق مظلوميتي. بنتي طفلة قاصر اعتدى عليها شخص حسن مالك عباس يداوم بحفظ القانون بالوحدة الأولى. الولد اشتكيت عليه بالمركز مال المشتل بالرشاد اشتكيت عليه. الولد اللزم هسه ملزوم حاليا، هو موجود تحت ايد الدولة. الولد هذا اللي اقول عليه اغتصب بنتي هو واثنين وياه. فاطلب من رئيس الوزراء بان يحقق مظلوميتي، يدز له لجنة تحقيق على حسب الاصول، لان هاي شغلتي طالت، وهذا الولد مسجون لحد الان، ما حد محقق وياه ابد، ما حد جايب له طاري. جاي اراجع الولد موجود بالسجن على حسب الاصول من صار له شهرين من.